السلام عليكم ورحمة الله. طبتم وطابت أوقاتكم بكل خير متابعي الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذه النشرة الجوية الخاصة والحصرية على الجزائر. إذن ولله الحمد، هناك بوادر خير في الأفق بدخول منخفضات قوية متتالية على جل المناطق الجزائرية كما هو ظاهر أمامكم. خلال الأسبوع القادم نسأل الله الثبات لهذه التوقعات والمزيد من الخيرات، وهذا ما سنتعرف عليه نحن وإياكم من خلال هذه النشرة. فلا تنسوا متابعي الكرام دعمنا باللايك والاشتراك وجزاكم الله خيرا. إذا متابعي الكرام، نستهل نشرتنا دائما مساء اليوم، حيث نرتقب بحول الله أن تبقى المنظومة الجوية على شاكلتها ليس هناك تغيير، مع بعض السحب الخفيفة على ولاية جيجل ربما تكون نشطة خلال الفترة المسائية وتعطي بعض القطرات، لكن هذا الاحتمال يبقى بعيد خلال اليوم. بالنسبة لتوقعات يوم غد 11 من شهر مارس متابعي الكرام، نفس المنظومة الجوية على استقرار تام للأجواء مع اقتراب هذا المرتفع الآزوري من المحيط الأطلسي الذي تبلغ قوته 1027 هكتو باسكال. بالنسبة لتوقعات الأسبوع القادم متابعي الكرام، ستبقى الأجواء مستقرة على العموم، ليس هناك أي منخفضات أو اضطرابات، فقط هذا المرتفع الآزوري والمرتفع الإفريقي اللذان يحيطان بالبلاد من كل الجوانب. أما بالنسبة للتغيرات والاضطرابات القادمة، ستبدأ بداية من الأسبوع القادم إن شاء الله. بداية من مساء يوم الجمعة ستبدأ دخول الاضطرابات الكثيفة والقوية، كذلك يوم السبت ستكون أمطار غزيرة وقوية على جل المناطق الشمالية الغربية وكذلك المناطق الوسطى. نسأل الله الثبات لهذه التوقعات. وكذلك يوم الأحد ما زالت أمطار الخير قوية وثلوج كثيفة إن شاء الله. نسأل الله الثبات لهذه التوقعات والمزيد من الخيرات. إذا متابعي الكرام، نشكركم على حسن المتابعة، ولا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك، وجزاكم الله خير الجزاء، وإلى اللقاء.